العلم واليقين والقبول والانقياد فادري ما اقول والصدق والاخلاص والمحبه وفقك الله لما احب اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم لا اله الا الله لها شروط كما ان للمفتاح اسنان كذلك لا اله الا الله لها شروط نبي نعرف الشروط قال العلماء العلم واليقين والقبول والانقياد فدري ما اقول والصدق والاخلاص والمحبه وفقك الله لما أحب مرة ثانية مرة ثانية مرة ثانية لازم عشان نحفظها العلم واليقين والقبول يعني العلم واليقين والقبول نعم والإنقياد فدري ما أقول والصدق والإخلاص والمحبة وفقك الله لما أحب يعني نبي الشرح الحين أنا. العلم واليقين والقبول والانقياد فادري ما أقول والصدق والإخلاص والمحبة وكذلك ختم العلماء بشرط ثامن وهو الكفر بالطاغوت من أجل ذلك يجب علينا أن نحقق الشروط من أجل أن ندخل الجنة لأنه طيب كيف يحقق الواحد كل شرط من هذه الشروط أن يعلم معنى لا إله إلا الله ومعنى لا إله إلا الله لا معبود بحق إلا الله أن لا يصرف العبادة إلا لله سبحانه وتعالى وما خلقت الجن والإنس سبحان الله وهذا يحقق إلا يعني. معنى الإخلاص اللي احنا ننشدها وهو شرط النبي صلى الله عليه وسلم يقول إنما الأعمال بالنيات نعم يخلص الإنسان مع الله عز وجل في هذه الكلمة حتى يدخل جنة عرضها الأرض والسماء لأن حق على الله عز وجل أن يدخل الجنة كل من قال لا اله الا الله قالها خالصا بها من قلبه. شلون خالصا؟ شنو معنات خالصا؟ يعني ما عنده شك ولا ريب في هذه الكلمه وان الله عز وجل هو المتفرد وان الله عز وجل هو الخالق وان يتعلم هذه الكلمه شروطها واركانها ويبدا في التطبيق وفي نعم توحيد الربوبيه توحيد الربوبيه وهو افراد الله بافعاله ان يعلم من الذي خلق السماء الا الله. ومن الذي بسط الأرض ومن الذي نصب الجبال من الذي ينزل الأمطار من الذي خلقنا وشق أسماعنا وأبصارنا من الذي يحرق قلوبنا إلا الله, سبحانه وتعالى والتوحيد الثاني توحيد هو وأيضا التوحيد ثاني توحيد الألوهية وهو إفراد الله سبحانه وتعالى بأفعال العباد أن نصلي لله وأن نزكي لله وأن نصوم لله وأن نصوم لله وأن نخشى الله وأن لا نخاف إلا الله وأن نذبح لله, لله قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين توحيد الأسماء والصفات أن يتعلمها وأن يدعو الله عز وجل بها هذا هو التوحيد أن يدعو الله عز وجل بهذه الأسماء الحسنى ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها هذه الكلمة لها قيمه ولها معنى من تمسك بها رفعه الله عز وجل بها في الدنيا والاخره الله عز وجل يقول شهد الله انه لا اله الا هو والملائكه واولو العلم والملائكه واولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا الله أكبر